وجميلك ده مش هنساهولك طول عمري. لا يا اختي انسي، المهم ما تنسيش الاتفاق. انت تاني؟ ما تبقيش قاسي عليا يا ست. عايز ايه؟ البضاعة. انا كده هروح في داهية. ما انت اللي كنت هتودينا في داهية لو البضاعة اتقفشت عندنا. انتوا ناس سمعتكوا زي البرلنت وعمر ما حد كان هيشك فيكوا. اه سمعتنا زي البرلنت، وانت كنت هتهببها بعملتك السودة لولا ستر ربنا. حرام عليك يا ست، الضرب في الميت حرام. ولما انت ميت خايف من الموت ليه؟ مش كفاية قطعتوا عيشي من عندكوا؟ انت اللي ما حافظتش على اكل عيشك بباشك البطال ولعبك النت. طبت وعهد الله طبت وما هعمل كده تاني. طب انت جاي دلوقتي تقولي الكلام ده ليه؟ عشان انت ليكي دلاله على مختار بيه، ممكن يرجع لي البضاعه ويديني تمنها. ده عشم ابليس في الجنه. انت بتكرهيني قوي ليه كده يا ست؟ لانك تعبان ومالكش امان. يا رجاله تعالوا طلعوا الخسيس ده بره. سمعت الهنا ميت لك ايه؟ ولا اجيبك على الارض واطلع عليك القديم والجديد؟ يا عم خلاص خلاص، انا هخرج لوحدي. بس خليكي فاكره يا ست، انا جيت طلبت حاجتي منك بالذوق وانت اللي رفضتي من غير سلام. هو عليك واتخسس ونجس. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. جعان جعان. يتربى في عزكم ان شاء الله زي القمر. ربنا يخليك يا مخ. يلا بقى شد حيلك وهات بنوته صغيره كده ونجوزهم لبعض. لا انا هخلف ولد، وانت ومراتك بقى اللي شدوا حيلكم جيبوا لنا عروسته. يا سلام يا استاذ مختار، واحنا ندور نناسب حد زي حضرتك؟ تعيش يا ست الكل، اصيله قوي المدام. الله يخليك يا مخ. اتفضل. حاجة بسيطة كده للتنس الصغير. ليه كده بس يا مخ؟ ما كانش في داعي تكلف نفسك. يا عم دي حاجة بسيطة. دي خمسة وخميسة عشان الواد ما يتحسدش. عموما مردودة لك قريب إن شاء الله يا مخ. إذا كان كده ماشي. سلامة يا ست الكل، الحمد لله على السلامة. مع السلامة. سلامة سعادة الباشا. شرفت وأنست يا مخ. يبقى خلي بالك من الواد الصغير. دفيه كويس أحسن يبرق. ماشي يا مخ. السلام عليكم. مع السلامة. لطيف قوي مختار. مختار ده يا حبيبتي اعز صديق ليا. عارفه يا حنان، مختار ده هو اللي طلعت لي من الدنيا. ادعي له يا ماما، هو محتاج لنا كلنا ندعي له دلوقتي. يا كبدي عليك يا ابني، يعني هو ما رجعش معاكو؟ هي الحاله ايه بالظبط يا اشرف؟ طب انا عايزه ازوره يا اشرف. مش هينفع يا حبيبتي، هو في العنايه ومانعين عنه الزياره. طب يا اشرف اول ما يسمحوا بالزياره الله يخليك تقولي عشان اروح ازور. طب هدى عامله ايه؟ مسكينه، خد بالك منها يا اشرف، دي ما لحقتش تشم نفسها. طب يا حبيبي مع السلامه.